السلام عليكم، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. ينعاد علينا بصحة والهنا إن شاء الله. اليوم نكملو لا تخوازيام سيمون دو ديفلوبمون، قسمتها دو بارتي باش متجيش لا فيديو طويلة بزاف. كالعادة قبل ما نبداو نشوفو برك وين حبسنا في لا دوزيام سيمون في لافان فاش خرجنا بان جيرم ديديرميك اللي هو واش فيه ان سالسيتيوتروفوبلاست، فيه ان سيتوتروفوبلاست، فيه ان ميزونفيل اكسترا embryonnaire مقسوم، وفيه une cavité amniotique دايرين عليها دي سيلول ايبيبلاست، و لي سيتوسيل سكوندير دايرين به دي سيلول ايبوبلاست. دوكا حننتقلوا في هاد لا troisième semaine من ان جيرم ديديرميك لان امبريون تريديرميك. حيصراو فيها زوج صوالح اللي هي دي موديفيكاسيون sur le disque embryonnaire و développement des annexes اللي من بعد نشوفوهم، و يظهروا لي دي signes biologiques تاع لا grossesse chez la mère. هنا نبداو بالموديفيكاسيون تاع لي ديسك امبريونير اللي واش حيصراو فيها 4 صوالح اللي هما تشكل نتاع صفائح هما لي في ديفينيتيف، و التشكل تاع لا كورد دورسال تاع لي بوش نيورال نعيطولها نيرولاسيون، و ليفولوسيون تاع ميزوبلاست. نبداو بلا ميزوبلاست تاع لي 3 فيز ديفينيتيف ولا نعيطولها لا غاسترولاسيون. لا غاسترولاسيون هذه هي التشكل تاع ميزوبلاست، اونتوبلاست و اكتوبلاست. قبل ما يتشكلوا تتشكل لي لا ليني بريميتيف. وشنوها لا ليني بريميتيف؟ هي premièrement جايه في الإيبيبلاست sous forme de rainure étroite. ça veut dire شغل خياطه، هكذا خياطه جايه ضيقه. بون هنا رسمت واحد الرسمه وضحك بصح معليش. عندي الإيبيبلاست راه من الكوتي دورسال والإيبوبلاست راه من الكوتي فونترال. نفرضوا بلي هذا هو لو كوتي كرانيال وهذا هو لو كوتي كودال. هي لا لين بريميتيف وين جايه هنا، جايه في الوسط معايا. ومن هذه الجهة كاين لو نون دو انسان من جهة تاع لو كرانيال من الكوتي كرانيال. فوالا فيها في شاك كوتي فيها دي رونفلومون هادوما، و في ليكستريميتي هادو في ليكستريميتي كرانيال قلنا فيها هاد لو نون دو انسان. عرفت ما نبقى نطقو. ومن بعد كيفاش يتشكلوا لي واش تصرا لا غاسترولاسيون. هذوك لي سيلول ايبيبلاستيك واش يصرا لهم؟ يهدروا لي vers لا ليني بريميتيف، جونغ يروحوا لي لا فاز فونترال، يعني يجوا اللهم، يجوا منا يحطوا لي من الوسمو تاع البريميتيف يحطوا لي اللهم. بعد واش يديروا؟ يطبعوا لي سيلول تاع ايبوبلاست، يطبعوهم ويشكلوا لي لونتوبلاست، يشكلوا لي سيلول اونتوبلاست اللي هما الولاد اللي يتشكلوا. بعد يزيدوا يجوا دي سيلول واحد اخرين يزيدوا يشكلوا لي لا دوزيام، يشكلوا لي ميزوبلاست. تحبوا تفهموا كيفاش جاو كيفاش؟ المهم هكذا. المهم هو الاصل نتاعهم سي ليبيبلاست. بعد لي سيلول ايبيبلاستيك اللي بقاو لي الفوق هاهم هادو لي سيلول ايبيبلاستيك اللي بقاو لي هادو نعيطوهم اكتوبلاست. يتميزوا باش يمدوا لي اكتوبلاست. دونك واش عندي ولا عندي اكتوبلاست، ميزوبلاست بالروج، ولا عندي اونتوبلاست بالجون. دونك هنايا واش قالوا لنا بلي لوريجين تاع هادوك لي 3 كوش سيلولير تاع لومبريون تريديرميك، ديجا ولا ان امبريون تريديرميك لوريجين نتاعهم هو ايبيبلاست. بعد la mise en place تاع la corde dorsale. la mise en place تاع la corde dorsale واش يصرا؟ اللي هي la corde dorsale هي الاصل تاع la colonne vertébrale. هنا قبل ما تتشكل لي هذيك واش يفوت يتشكل لي؟ تفوت تكون عندي ان كوردون سيلولير ولا نعدو لو بروسيسوس كوردال، بعد يتحول لي ان كانال كوردال، لو كانال كوردال يتحول لي ان بلاك كوردال، اون بلاك كوردال، و البلاك تولي لي اون كورد دورسال ولا نعدو نوتوكورد. نبداو كيفاش يتشكل البروسيسوس كوردال ولا الكوردون سيلولير. كيفاش يتشكل؟ à partir تاع لو نود دو انسان
هاوليك هنا. هذا هو النوتو بلازم. واش يصرا لي سيلول تاع لي بيبلاست هنايا هما حنا نورمالمون هاد واش حيصرا هنا كاع تبدالي من 17 جور حتى ل 19 هكا. تماك نورمالمون لي سيلول ايبيبلاست ولاو لي اكتو اونتو وميزو. مانيش عارفه علاش هنا كتبت ايبيبلاست جو سي با. هادو يروحوا لي جهه لا ممبران فارنجيان هنا. هاي اللي كان رسمت ابري في داخل هنا كيفاش نشرحوها في الميزوبلاست. الميزوبلاست ماهيش كيما الاكتو والأونتو، ماهيش تلك دي سيلول ديريكت شغل انسانتور دي سيلول. الميزو فيها اون بارتي ما فيهاش لي سيلول ميزوبلاستيك. واش فيها اون ممبران فارنجيان جهه الجهه كرانيال، فيها اون بارتي كلواكال ولا اون ممبران كلواكال من هذا الكوتي. فارنجيان جايه من جهه النود انسان. فوالا واش يصرا هادوك لي سيلول تاع لي بيبلاست يحبطوا من على جهه النود لا ممبران فارنجيان. واش راني فارنجيان فوالا نطيش ويشكلوا لي بين الاكتو والاونتو، يشكلوا لي ان بروسيسوس نوتو كوردال ولا نعيطولو ان كوردون سيلولير. هذاك لو كوردون سيلولير هو اللي يولي لي ان كانال كوردال. واش يصرالو الكوردون هذاك سيكريس و يطوال من الفوق للتحت، جوغ يولي من لهنا يطول لي هكذا ونسموه ان كانال كوردال، يولي كوم سي ان كانال. هذاك لو كانال لو بلونشي نتاعو هذا جهه من هذه الجهه. بلونشي تاعو سمعتو لكم بلونشي تاعو صدق من هذه الجهه منه. واش يدير شغل شي تحت لي شغل مش عارفه هكا يتفيزيونا مع لونتوبلاست و يقسموا لي على زوج، يولي شغل ان ميزوبلاست، يولي فيه فتحه هنايا، يولي فيه فتحه هنايا نعيطولو. هنا واش حيدير او هنا نورمالمون ما تقولناش اوفري ا سي دو اكستريميتي باسكو تفتحت غير هاد الاكستريميتي، ما تفتحش الاكستريميتي الفوقانيه باش ديري لا كومونيكاسيون هذه من بعد نشوفوها هنا في لاكلاك. فوالا المهم تنفتح لي من لو كانال كوردال نروحو لا بلاك كوردال. واش يصرا هنا لا باروا دورسال صافي دير لي من الجهه الفوقانيه لا باروا دورسال تتعرض و تشكل لي اون بلاك كوردال. هذيك لا بلاك كوردال تزيد تطلع هكذا و طبع لي النود هذاك طبعوا لي جهه لا ممبران كلواكا صافي طبع من هذه الجهه. تماك حنا انا كان عندي كانت عند في بلا هنا شوف كيفاش هو راه جاي هنايا، هي دوكا كي نحاتو طبعتو جهه منه هنا يولي لي فراغ راهي فتحت، تولي لي une communication entre quoi et quoi entre la cavité amniotique ou les cytosèles secondaires. هنا واش يولي اسمه نولو نعيطولو لو كانال نيوروميتريك. هذا هو اللي يدير لا كومونيكاسيون. دوكا من بلاك كوردال نروحو لا كورد دورسال. في 19 نهار 19 جور اللونتوبلاست يعاود يولي كيما كان هنا مفتوح. شوفوا كيفاش كان مفتوح، يعاود يولي كيما كان، يعاود يتسكر. دونك علاش نفتح وعلاش تسكر؟ باسكو باش ديري لا كومونيكاسيون اللي من بعد نشوفوها علاش صرات ان اكس سيلولير. فوالا ومن بعد مور ما تتنحى صافي دير لا بلاك تتنحى، لا بلاك هذيك حتروح ويعاود يولي نورمال. يتشكل بين الاكتو والأونتو يتشكل لي جوغ اون ليني. لا ليني هذيك ولا ان اكس سيلولير ميديان هي لا كورد دورسال اللي هي الاصل نتاع لا كولون فيرتيبرال. لو رول نتاعها واش هي ديفيني لاكس لونجيتودينال نتاع لومبريون سافي دير فيتور كور فيرتيبرو، وثاني دير لي شغل تبعث رسائل هكا مجفره علاه باش يصرى التمايز تاع لا بلاك
التمايز تاع ليكتوبلاست باش يمدلي اون بلاك نورال راح نشوفوها دوكا. لا ديفيرونسياسيون تاع لي بوش نورال ولا نعيطولها ليفولوسيون تاع ليكتوبلاست. فوالا واش راح يصرا هنايا؟ تبدا من 18 حتى ل 21 حتى لافان تاع لا توازيام، حتى لافان تاع لا توازيام سنه. واش يصرا؟ لي سيلول تاع ليكتوبلاست سي مولتيبليي و يزيدو يعرضوا فين كي يكبروا هكذا و سي باس وين هنا واش كتبوا لنا ميديو ساجيتال. هذه واش معناتها يكونوا بين لو نود دو انسان و لا ممبران فارونجين، بيناتهم يتصرى هذه العمليه اللي حتصرى لك. واش يشكل لي اون بلاك. لا بلاك هذه فيها دي اكستريميتي، اون اكستريميتي اللي تكون عريضه هذيك، هذه الاكستريميتي عريضه وهذه الاكستريميتي تكون ضيقه. هذه الاكستريميتي نعيطولها سيفاليك باسكو هي الاصل نتاع لو سيرفو، وهذه نعيطولها لا بورسيون كودال باسكو هي الاصل تاع لا موال ايبينير. فوالا بعدا هذيك لا بلاك تولي لي اون غوتيير نورال. كيفاش تصرى؟ في 20 جور 20 جور لي بور لاتيرال هادو هما لي بور هادو كاع هذا كامل بور لاتيرال. واش يصرى لهم؟ جور هكذا ينحني يجبدو اللهمة هكذا حتى يشكلوا لي اون غوتيير. كاين ثاني لي كرات نورال. لي كرات نورال هما هادو اللي تشوفوهم هنا وهما ماشي دابا بيان. المهم هنايا وهنايا اللي هما بين من وبين من، بين هادو بين لي بور و ليكتوبلاست اللي بقى، هذا كامل ليكتوبلاست باقي، هادو هما لي كرات اللي بيناتهم. فوالا بعدا يتشكل لي موراها هذا يتحول لوتيغري، يتحول لي ان توب نورال. كيفاش؟ لي بور يتدنا ويدنا ويتحدوا يشكلوا لي ان توب فراغ بيناتو، يولي لي ان توب غير هنا برك، هنا ما يصرا والو، صرا غير هنا. هذا هو الفيتور اموال ايبينير. هذيك الام سيت فيزيون لي كريت هذيك اللي كنا نحكوا عليهم يتنحاو، نص يحبط لتحت ميزونشي انترا امبريونير و نص يبقى في النص يبقى هنا. هذا مثلا بعد ليفولوسيون تاع الميزوبلاست من 19 ل 21. ميزوبلاست واش يصرالو؟ ثاني كيف ملتيبليي بروليفير وكاع من زوج جوايح. حنا على بالنا بلي الميزوبلاست فيه هنا يتشكلت فيه لاكور دورسال، ياك هنا تشكلت لاكور دورسال. تسمى واش كاين هنا؟ راه كاين هنا هكا. دونك حنا راح نقراو غير على جهه واحده ونطبقوها على الجهه الاخرى. سي بوغ سا قالك دو شاك كوتي يصراو فيه واش حنقراو دوكا. تشكلوا لي في دي كولون ودي فوي اللي هما الميزوبلاست با اكسيال، الميزوبلاست انترميديير والميزوبلاست لاتيرال اللي نعيطولها لا لام لاتيرال. باردون الا صوتي ماشي وصل مليح. شاك هذوما شاك تصرالها تتمايز وتولي لي دي شوز اللي حنقراوهم لتحت، وكل وحده هي الاصل تاع حاجه في الكور. نبداو بالميزوبلاست بارا اكسيال. Mésoplaste para-axial forme une paire de condensation, ça veut dire paire من هذا الكوتي و paire من هذا الكوتي. Plutôt وحدة من هذا الكوتي وحدة من هذا الكوتي. Les deux sont paires de condensation cylindrique. هذه هي mésoplaste para-axial. هذه وحدة وهذه وحدة من هذا الكوتي. هذيك intermédiaire وحدة intermédiaire plutôt من هذا الجهة. واللاتيرال ها هي مع هذه شوية وهذه مع هذه شوية. voilà. هادوك سي سيلندر هادوما يتقسموا لي دي زاماسيل ولا يتقسموا لي مجموعات تاعها هنايا. كل مجموعه نعيطولها اون سوميت. هاد العمليه نعيطولها لا ميتاميريزاسيون. في 21 جور صافي في الديبي يكونوا عندنا من 4 ل 7 سوميت، يكونوا متناظرين. واش كاين هاد الجهه كاين هاد الجهه. و باغ جور كل نهار يتشكلوا من 3 ل 4 بير تاع لي سوميت هذوما.
لو نومبر نتاعهم هو اللي يحدد لي لاج نتاع لامبريون بيه كي نحسبو نعرفو لاج تاع لامبريون فاش راهم. Le nombre final نتاعهم entre le 35 et le 37 paires de somites. Voilà. هما المسؤولين على التقسيم نتاع الأورغانيزم نتاع لامبريون كيفاش شاك سوميت واش فيها. أصلا هذا كامل هذا واش انا نقراو ميزوبلاست اكسيال هو الاصل تاع واش هو الاصل تاع لي سيستيم اوسو نتاع لي ميسكل ونتاع ديرماتوم. الماتيريال سيلولير تاع لو سكيلات اكسيسير لي زوس سكليروتون و لي ميسكل ستريي تاع لو كو لو ترون دي زيكستريميتي نعطيهم الميوتوم والديرماتوم تاع لي تيشيسو كوتاني هما تاع لابو. هادوما لي سوميت constituent l'unité de base تاع لي ميتاميري. هاد الميتاميري هي ثاني كيف عملية تاع اون ديفيزيون واش ديفيزي لي لا colonne vertébrale, le tube neural, la paroi abdominale plutôt و لي thorax اللي هما فيه لي كوت. هادو كامل مسؤولين عليهم لي سوميت. نروحو لا دوزيام هي ميزوبلاست انترميديير اللي هي الاصل تاع لاباغاي urinaire. هنا واش يصرا هنايا يتشكلوا لي مجموعة نتاع خلايا كل مجموعة تقابل لي ان سوميت وحدة فوالا وكل وحدة واش نعيطولها ان نيفروتون وكامل مجموعة نتاعهم نعيطولو ان كودون نيفروجين اللي هو الأصل نتاع لاباراي urinaire. هاد الافان الميزوبلاست لاتيرال ولا نعيطولها لا بلاك لاتيرال. هذه اون بلاك فوالا تكون خشينة فوالا كيفاش و فيها كروزي دو كوا اون كافيتي سيلوميك. فوالا هاد اللي هاي بالغوج هاد لا كافيتي سيلوميك اللي حفروها كليفي اون دو لام فوالا باسكو كي فيها هاد الكروزي دونك قسمتها لي لزوج اون بارتي هادي هي اون بارتي هادي اللي بقات. لا بارتي اللي راهي من تحت اللي راهي باينه هذه البوردون participe à la formation تاع les parois latéraux au ventral latéral ou ventral تاع l'embryon نعطولها somatopleure. و la partie هذه اللي حاطه هذه كامل اللي participer à la formation تاع la paroi تاع le tube digestif نعطولها splanchnopleur. Voilà.